السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في القناة في فيديو جديد. غادي نشارك معكم البنات في هذا الفيديو sablé personnalisé ديال عيد الاضحى المبارك ضمن حلويات العيد. كنتمنى يعجبكم. شكيل زوين البنات وشكيل جديد كيجي رائع في التقديم في les plateaux او personnalisé او اللي بغيتو. المهم غادي نشارك معكم جميع المراحل، جميع الطريقة كيفاش تصايبوه. كيجي رائع رائع زوين وساهل بدون تعب. كنتمنى يعجبكم الفيديو، تابعوه حتى الاخير. ما تنسونيش بطبيعة الحال من اللايكات ديالكم، التعاليق ديالكم، ويلا نبداو ان شاء الله. هنايا البنات الصابلي اللي غادي نستعمل هو هذا. هنايا بالنسبة لعجينه السكر، انا كنخدم بعجينه السكر كتجي احسن وما كتيبش كما كتشوفوا. الصابلي هنايا كما قلت لكم راني فايت لي صايبته معكم العجينة ديال الصابلي البنات، راني فايت صايبتها معكم مرارا وتكرارا. رجعوا الفيديوهات او غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. الطريقة ديال العجينة اللي ساهله وناجحة 100%. بالنسبة للطابع او قطعه ديال هذا الشكل هذا، هي هذه كتجي على هذا الشكل هذا، طابق العيد الاضحى. كاين هذا الشكل هذا كيجي صغيور، ولكن غير وريته لكم باش الا بغى شي واحد عجبو راه المهم راه كاين. انا بالنسبة ليا الصابلي اللي جاني مزيان وكبير وعاطي العين هو هذا اللي وريتكم. هنايا غادي نستعن بهاد الغبرة ديال الذهبي باش نزين بها. وهنايا بالنسبة لعجينه السكر راه ساهله البنات في التقطاع، كنحيد غير هذوك الوجه ورجيلات ثم كنديرهم بالعجين عجينه السكر اللون الاسود. المهم احتاجيت جوج الالوان، صراحة ما صورتش لكم الفيديو الطريقة، ولكن كنوعدكم غنصورها لكم مرة اخرى حيت غيجي الفيديو طويل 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 بزاف. والمهم حاولت نختصر وصافي، هادشي اللي كاين. مرة اخرى ان شاء الله نشاركوا معكم الطريقة ديال كيفاش صوبت بالعجينه ديال السكر. هنايا كما كتشوفوا البنات غادي نلون هذاك الهلال ديال الشهر ديال ذو الحجة ان شاء الله. المهم غادي ندير هذا الذهبي هذا، كنصحكم بهاد الماركة البنات كتجي زوينة وعاطي الذهبي ديالها زوين. غادي نخلطها كما كتشوفوا، كنسهل عليا العملية ديال الخدمة. وكندير في هذيك الغلاقه نيت كندير فيها ال produit ديال التخلاط وشوية ديال البودره ديال الذهبي. هنايا البنات كما كتشوفوا راني كنصور وكنوريكم في نفس الوقت. بطبيعة الحال راه ملي غادي نحط الكاميرا راه غادي نجلس، غادي ندير الطبلة وغادي نحط داكشي قدامي وغادي ندير على خاطري. راكم عارفين البنات على حسب التصوير كنوريكم، كنقرب الكاميرا وكنوريكم كيفاش كندير. كما كتشوفوا هذه هي الطريقة، طريقه سهلة وكيجي زوين. غير عجينه السكر البنات، اللون الاسود واللون الابيض صافي. كتخدمي تطبعي وكتحيدي الوجه والرجيلات كما كتشوفوا، وكتديري في بلاصتهم العجينة السوداء صافي. كنمشي على هاد الطريقة البنات، ندير هذاك اللون الذهبي فداك اللون في الشكل ديال الهلال غير بشوية البنات. هنا راه كما قلت لكم راني غير حيت كنصوركم وكنقرب القطعة للكاميرا باش نوريكم الطريقة كيفاش. هي راه هنايا غير غادي نسالي اللقطة ديال الكاميرا وغادي نحط كلشي فوق الطبلة باش نركز مع هذاك التلوين باش ما نخرجش على السطر. راكم عارفين ال finition هو كلشي. المهم كنتمنى يعجبكم الشكل، راه كيجي زوين في المنظر ديالو كما كتشوفوا. هنا من بعد ما ساليت القطع اللي عندي كيجيو على هذا الشكل هذا. بالنسبة لل finition البنات ضروري finition بكا، الا كانت شي حاجة ما مقاداش كتمسحوها وكتحاولوا تقادوا ال finition. هنايا غادي البنات غادي ناخذ واحد شوية ديال الجليكوز مع ال nappage باش غادي نلصق غير واحد الكمية بسيطة حيت عندي غير قطع قلال. المهم عينكم ميزانكم بالنسبة لهداك الشيء باش ما يضيعش صافي. كنلصق القطع هكايا بطريقة سهلة كما كتشوفوا. العجينة ديال الصابلي ناجحة في 100%، راني فايت لي شاركتها معكم. غير رجعوا الفيديوهات القدام راه غادي تلقاوها. هنايا البنات الشكل النهائي من بعد ما ساليت كاع القطع اللي عندي، كيجيو على هذا الشكل هذا. صراحة تيجي زوين في المنظر ديالو وفي الشكل ديالو. كنتمنى يعجبكم البنات الفيديو. شاركت معكم الشكل باختصار هنايا في بلاطو التقديم. بالنسبة للشكل الثاني البنات هذا ديال ال nougat المربع غادي نشاركو معكم، كنوعدكم في فيديو اخر. جاني الفيديو طويل باش نحط لكم جوج اشكال، جاني الفيديو طويل غادي نديرو لكم في فيديو جاي ان شاء الله. هنايا كنوريكم الشكل النهائي كيفاش جا في البلاطو، كيجي رائع البنات وعاطي المنظر زوين. كنتمنى يعجبكم فيديو البنات، ما تنسونيش من اللايكات التعاليق ديالكم، وشكرا بزاف وعواشر مبروكه وعيد مبارك سعيد.